ما اديتونا بفلسطين، هذا وضعهم أكثر من 70 سنة. شوفوا لكم موضوع ثاني ترى عورتوا راسنا. ما تخجل على نفسك وانت تقول هالكلام؟ خزي وعار عليك هالكلام، تحسبه حجة لك وهو حجة عليك. أكثر من 70 سنة والمسلمين تمزق أوصالهم، تنتهك حرماتهم ومقدساتهم، تحتل أراضيهم ويتدمرون هالتدمير، وانت بكل برود تقول هالكلام؟ أول شيء قضية فلسطين هي قضية المسلمين الأولى، يعني اللي قاعد يحصل من ظلم وإبادة للشعب، يعني حركت فينا الدين اللي فينا والعقيدة اللي فينا تحركت. إن الإنسانية كمصطلح الإنسانية ممكن إن احنا نستخدمه مع اللي غير الإسلام، مو على دين الإسلام، ما عنده دين، ملحد كان أو مو مسلم، يعني استخدم معاه اسلوب الانسانيه وما الانسانيه، بس احنا كمسلمين لا، نواجهك في دينك وعقيدتك. دفاعك عن هذه القضيه ودفاعك عن اراضيك المقدسه هو دفاع عن دين وعقيده، وهم قاعد تدافع عن الامن اللي انت تنعم فيه. وصمود ومقاومه اهلنا في غزه هي الحصن المنيع من مطامع الكفار في هذه المناطق وهذه الاراضي. وفي فيديو انا سجلته من رساله وصلتني من غزه. محمد سالم الكندري، نتقدم لك من قلب إحدى مخيمات النزوح في مدينة خان يونس بالشكر والعرفان على موقفك اتجاه أبناء فلسطين. إخواننا في غزة يطالعوننا ويسمعوننا ويقرون كلامه، وسعادتهم لا توصف إذا شافوا اللي حواليهم، خصوصاً اللي قراب منهم، إخوانهم في الإيمان والدين، واقفين معاهم ويدعمون. فالشكر موصول لكم يا أهل غزة، سطرتوا لنا دروس في الحياة وفي الدين وفي القيم والإنسانية. وللأمانة يعني كان فيديو وايد مؤثر، يعني أثر فيني لمدة يعني يومين وأنا يعني بس أفكر. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها، سبحان من أسرى. جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكيه من بجمالها درى. أرض مباركة إلى يوم النشور، أرض يفوح العز فيها كالزهور، فيها فتوحات الأولى كانت تدور، في عزة تسمو بها المجد فخور، مجد فخور. ومن المواقف العظيمة لعمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه في القدس أنه لما دخلها طلب أهلها منه كتابا بالأمان، فكتب لهم العهدة العمرية، وكانت من أعظم الدساتير التي كتبت في العدل والتعايش. حدثنا دكتور عن العهدة العمرية، وبالذات ما يقال عن شرط استبعاد اليهود عن القدس. طبعا العهدة العمرية ثابتة، ووجود العهدة العمرية نفسه ثابت، أما ما يتعلق بنص العهدة العمرية فهو المختلف عليه. ما تفضلت به سيد الفاضل هو ورد في أحد النصوص. طبعا هناك عدة نصوص ذكرت، هناك بعض الناس ذكروا العهدة ولم يذكر لها نصا، مثل الإمام الواقدي على سبيل المثال. هناك من ذكر لها نصا مختصرا مثل اليعقوبي، هناك من ذكر لها نصا طويلا مثل الطبري. الطبري في نصه هو الوحيد الذي انفرد بذكر شرط استبعاد اليهود من سكن ببيت المقدس ولا يسكن بإيليا معهم أحد من اليهود. الآن في هذا الموضوع الدكتور عبد العزيز الدوري رحمه الله شيخ المؤرخين كان له دراسة معمقة في هذا الموضوع، ووصل إلى النتيجة أنه هذا الشرط على الأرجح لم يكن صحيحا، لم يكن موجودا في نص العهدة بشكل أساسي، ويبدو أنه قد يكون قد أقحم في نص الإمام الطبري لاحقا، خاصة نص الإمام الطبري اللي هو الأشهر على فكرة اليوم فيه جزئية مغلوطة اللي هي في النهاية بتقول وكتب وحضر سنة 15. أولا فتح بيت المقدس حدث سنة 16. اثنين بداية التاريخ الهجري أصلا كانت بدايتها في سنة 17، فبالتالي ما بصيرش أصلا يكون مذكور هذا الكلام، فلذلك فالشرط على الأرجح لم يكن موجودا. دكتور، كم عدد الصحابة الذين سكنوا بيت المقدس وعلى ماذا يدل وجودهم هناك؟ شوف، أنا كتبت كتابا عن الصحابة في بيت المقدس، عديتهم وموسوعة الصحابة ثم سميته معجم الصحابة. عديت القادة الذين شاركوا في فتح بيت المقدس، ثم الصحابة الذين شهدوا فتوح بيت المقدس وفلسطين،
ثم الصحابة الذين سكنوا بيت المقدس، ثم الصحابة الذين مروا بها عبروا بها، ثم الصحابة الذين ذكروها ولكن لم يثبت لي أنهم عبروا بها. وهذا عديت جملتهم هؤلاء الذين ذكرتم بالأسماء واحدا واحدا 224. القادة الفتح كانوا حوالي 36، سواء قادة صف أول أو قادة كتائب أو سرايا، 36 صحابي. الصحابة الذين شهدوا الفتح حوالي 41. الصحابة الذين استشهدوا فيها ممن ذكرت أسماءهم نصا كانوا 38. الصحابة الذين سكنوها 69 بالأسماء ذكرتهم. والصحابة الذين مروا بها وثبت لي ذلك من كبارهم أو من صغارهم كانوا 38. والصحابة الذين ذكروها ولكن لم يثبت لي أنهم مروا بها كانوا 5، ومن بينهم كانوا بالمناسبة 7 صحابيات. لكنني لو أردت أن أخذ الأمر بشكل أو لا كان العدد كبيرا جدا. الدليل أنه سيدنا عمر بن الخطاب لما دخل بيت المقدس كان معه كم من الصحابة متقلدين سيوفهم؟ كان معه نحو 4000 من الصحابة. تعال بس بالراحة. والله مجوك رحت أجيب الطحين، والله رحت أجيب الطحين. يا رب يا رب يسأل حبيبك النبي. يا رب يا رب يا رب، وين أشوفهم؟ وين أشوفهم؟ الحقوني الحقوني. وأشرقت الأرض بنور ربها، وعاد للقدس طهرها ونقاؤها، واكتست بثوب الإسلام، فسادتها السكينة والهدوء والاطمئنان. وقد استوطن فلسطين أو زارها عدد كبير من الصحابة بعد الفتح العمري، منهم عبد الله ابن عمر رضي الله عنه وأرضاه، الذي كان إذا دخل المسجد الأقصى المبارك يصلي فيه فقط ولا يشرب فيه شربة ماء. فلما سئل عن ذلك قال: أحب أن تصيبني دعوة سليمان، يقصد حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن دعوة سليمان عليه الصلاة والسلام الذي قال فيه: وأن لا يأتي هذا المسجد أحد لا يريد إلا الصلاة فيه إلا أخرجه الله سبحانه وتعالى من ذنوبه كيوم ولدته أمه. وكذلك زار المسجد الأقصى المبارك أمهات المؤمنين عائشة وصفية وأم سلمة رضي الله عنهن وأرضاهن. أيضا يقول لك أحد المؤرخين وليد بن مسلم إن بلاد الشام دخل فيها 10,000 عين رأت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبالتالي نتحدث عن أكثر حتى من 4000. وبالجملة فإن عدد الصحابة الذين دخلوها شاركوا في فتحها، الذين سكنوها، الذين مروا بها، الذين صلوا في مسجدها الأقصى كان عددا كبيرا. وماذا يدل هذا الوجود؟ على ماذا يدل؟ على عظمتها، وأنهم أخذوا بحديث النبي عليه الصلاة والسلام الذي أمرهم بشد الرحال إليها، وقال لهم: لا تشد الرحال إلا لثلاثة مساجد، منها مسجد الأقصى. نعم. وشد الرحال هي كناية عن التكلف ودفع، وفيه زاد وأمر. ليس شد الرحل مش إنك تركب خيل وحمار وعلى السريع تصل مكان سريع، لا، هو سفر فيه كلف عالية، تعب ومشقة طبعا. وشد الرحال لماذا؟ لكي تصلي في هذا الموضع. وأيضا تعزيز الجهاد فيه وحمايته، لأن الحروب البيزنطية لم تتوقف، كانت يحاولون استردادها ولم يستعيدوها إلا أيام الحروب الصليبية. هذا حديث تاريخي طويل يعني. وكان من الصحابة الكرام الذين لهم قصص في فلسطين تميم الداري، وهو من مدينة الخليل في فلسطين، فهو أول فلسطيني يعتنق الإسلام. كما ذكرنا من قبل أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قد أقطعه أرضا في مدينة الخليل، فأخذها في زمن عمر رضي الله عنه وأرضاه. ومن الصحابة الذين عاشوا هناك عبادة بن الصامت، فهو أول قاض في القدس وأول إمام في المسجد الأقصى. وكذلك عاش في فلسطين عمرو بن العاص وشداد بن أوس وحذيفة بن اليمان وأبو هريرة ومعاوية بن أبي سفيان وعبد الله بن عباس وغيرهم من الصحابة الكرام رضي الله عنهم جميعا. ايش اسمك؟ محمد. محمد، احكي لنا كيف رمضان معك؟ رمضان مش كويس معه، وحده مش ولا أب. ليش وين امك موجود؟ مستشفى.
استشهد كيف؟ 29/10. كيف استشهد؟ أبوي راح بعثنا نجيب ناجر، صرت التركيان خبطوا مربع منه مش معروف، جيت رحت عندي سرقت أم وأبوي مكفنين، وأخوي مدفون بس مش معروف من قبل جماعة. وهكذا تحقق الحلم واكتملت الخطة. أتم الله سبحانه وتعالى نوره في هذه البلاد بفتح أبواب القدس. وبهذا الانتصار العظيم أرسى عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه قوانين العدل والمساواة في هذه المدينة المقدسة، مما جعلها مدينة للتعايش السلمي بين الأديان، والتي استمرت حتى هذا اليوم. يشهد المسيحي قبل المسلم بالقيم العظيمة التي غرسها الفاروق في تلك الأرض. وتسابق الخلفاء من بني أمية بعمارة القدس والإبداع في بنائها، فأعادوا بناء المسجد الأقصى بالكامل والجامع القبلي، وخاصة قبة الصخرة المشرفة، وهي على حالها اليوم منذ أيام الدولة الأموية. وكذلك أبدعوا بعمارة الأرض المحيطة بالمسجد. مع سقوط الدولة الأموية وقيام الدولة العباسية أصاب الأراضي المقدسة عدة زلازل، مما جعل العباسيين يعيدون تأهيل المنطقة أكثر من مرة وتعميرها. وإلى هنا تنعم الأراضي المقدسة بالسكينة، لكن سرعان ما تبدل الحال مع مجيء الدولة الفاطمية، وتزداد الخطورة بفكرة غريبة سيطرت على عقل الحاكم بأمر الله الخليفة الفاطمي. كانت الدولة الفاطمية دولة إسماعيلية تسعى لنشر ومد الفكر الإسماعيلي، مما جعلها تحاول السيطرة على الأراضي المقدسة، خاصة بعد دخولهم مصر بعد حوالي 50 عاماً من تأسيس دولتهم. وكانت المصيبة الكبرى حين طرح الحاكم بأمر الله الخليفة الفاطمي فكرة هدم كنيسة القيامة، والذي عاد لاحقاً وأذن بإعادة بنائها إكراماً لوالدته التي كانت على الديانة المسيحية. مسرى حتى نرى أن القدس ليست كغيرها. سار إليها الفاروق، صلى في أقصاها، وكتب لأهلها عهدته العمرية، وأذن بها بلال مؤذن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. مسرى حتى نرى أن القدس استثنائية بكل ما فيها، وتستحق من المسلمين دوما كل ما هو استثنائي، كل غال ونفيس، كل شهيق وزفير، كل ما يمكن أن يعبر عنه القلم أو تحتويه الكلمات وما فوقه ودونه. مسرى حتى نرى أن نور الله سبحانه وتعالى سيبلغ مهما طال الزمن أو قصر، وأن وجودك في جيش الفاتحين شرف يستحقه الصالحون المخلصون فقط، فلا حزن يدوم على ثراها، فنصر الله سبحانه وتعالى آت لا محالة. مسرى لجيل يحرر الأقصى. تاريخها العابق قد أزكى الزمان ثرى، قدسية الأخبار لا سيف بها يروى، فيها جميع الأنبياء صلوا وزد أمرا، لم يجتمع في غيرها سرا ولا جهرا. المجد للأقصى على مر العصور، مهما طغى العادي عليها بالشرور، دوما سيبقى في الفؤاد لها حضور، حتما سيشهد مجدها كل غيور، كل غيور. من فائها إلى نونها إلى بقعة المسرى، من اسمها إلى رسمها سبحان من أسرى، جمعت خصالا رسخت بين الورى تترى، تاريخها يحكي من
بجمالها جرى